بس تقول ايه للجمهور اللي بصراحه نفسه ان احنا نكسب بطوله افريقيا ونفسه ان احنا نصعد كاس العالم؟ احنا طماعين بس انت عارف علاقتنا بالكوره عامله ازاي. لا اكيد نقدر، اكيد مفيش حاجه اسمها ما نقدرش، احنا طالما احنا عايزين يبقى نقدر، بس هي الفكره كلها ان الموضوع بيبقى علينا ضغط عصبي وبيبقى صعب علينا، لكن يعني الموضوع مش زي اكسبوا خلاص افريقيا فاحنا رايحين نكسب، لكن احنا لا اقدر اقول للجمهور ان احنا كل اللعيبه بتطلع اكتر اقصى ما عندها، اكتر من بيت اكتر من 100% عشان خاطر يساعدوا الناس دي، يعني الناس بس لازم تبقى متأكدة ان احنا ما فيش واحد بيأثر.